حجي قواك الله حجي. هلا قواكم الله عمي، هلا بيكم انتم ياهم قناة البغدادية. اي والله حياكم الله. والله يا عمي غرقنا، وش نسوي بعد؟ هاي هاللي تشوفونها قدامكم هاي بركنا بعد بالطين. والله يا عمي، بس يا عمي تعال اقول لكم، ترى الحكومة العراقية هم حقها، هو مطر غزير بعد، وهذاك اليوم وحتى يقولون هاي روسيا هم غرقت. عمي هذا الصرف الصحي ما يلحق، هذا الماي ما يلحق، والحكومة تذب ملايين. أنا أخاطبكم على هاي قناتكم البغدادية توصلون صوت الأنور الحمداني وحسين الخشلوق الله يحفظهم. عمي أنا ما أخلي ولا غطة ماي تطيع على العراق. شلون حجي شلون؟ أسقف العراق بويا، أسقفه شنكو ونايلون من فوق وتراب وتبن وسلطة مرازيب شحلاته بالشعيبة هناك. اكو هاي البواري مال النفط مشمرة هناك بالبصرة. اسقفه اخلي مرزابين على السعودية، و4 على تركيا، و4 على الكويت، و6 وين؟ اذبهن بهذا بالفاو على البحر. يا عمي السقف احسن لكم، وما يكلف النايلون، ما يكلف يا عمي والله ما يكلف. نايلونات وشنكوات شوية اسقف هم تفيدنا بالحر. زين حجي زين، هاي الفكرة يا تطلعها. انا طلعتها عمي، واذا يردوني الا اقول لكم انا سلطة، انا سلطة العراق بيدي. واذا خر العراق؟ ما يخر، كفيلكم الله ما يندم نديد اخليه يا عمي والله. زين ايران تقبل على المرازيب على واحد، نخلي على ايران واحد، مرزاب واحد يا على تركيا 4 يقبل؟ اي السعودية 20. ها والله 20 مرزاب يا عمي احسن هيك، ويفيدنا هذا، يفيدنا بالحر. لا طقت محوله لا ردت محوله، احنا الكيبل نخليه صيف وشتاء السقوف، هم اللي عنده حمامات يصعد فوق يطير. يا عمي توكل على الله، الله وياكم عمي البغداديه.